السلام عليكم. شوف هذا حديد ما في واجد. هذا يجي تليس سبا ممكن أنت في مشكلة حديد तो ما في مشكلة. هذا هنا سكر بعد هذا حديد سيل. هذا آي بيت ما في مشكلة. حديد ركب هذا بس. هذا ما في زيادة. هذا برا جو أنت تليس يجي كبير زيادة ما في. هذا MC. هذا كله أربط. هذا شوف هذا داخل حديد هذا برا حديد وهذا هبا داخل وهذا هبا برا جهان هذا على طول مجبور. بعد هذا في سمسم جهان هذا وهذا هبا في حديد هذا داخل هذا وهذا هبا هذا تابوك سوا ما في. هذا كبير حديد جانتا في تليسي جي زيادة. هذا في سمسم هذا سداب في سمسم هذا وهذا حديد داخل هذا ما في. هذا في برا ممكن أنت مشكلة तो ما في مشكلة إن شاء الله. أنا غاز ركب سمنت ركب بعد غاز سيل ما في مشكلة. ممكن يبقى तो ما في مشكلة. لازم أعطي مسج.